Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Voilà, on se retrouve encore une autre fois dans une nouvelle vidéo et dans laquelle on va voir les figures de style. Mais d'abord, qu'est-ce qu'une figure de style? Une figure de style est un procédé qui consiste à rendre ce que l'on veut dire plus impressionnant, plus convaincant et plus séduisant. يعني les figures de style هما واحد الأساليب اللغوية التعبير المجازي تنستعملوهم باش نخليو الميساج اللي بغينا نوصلو اكثر تعبير واكثر اقناع واكثر فصاحه. اذا عندنا بليزيور فيغور دو ستيل في اللغه الفرنسيه مقسمين 5 ديال المجموعات واللي هما لي فيغور دانالوجي دوبوزيسيون d'insistance de substitution et d'atténuation. Les figures d'analogie اللي هما أساليب المقاربة. Les figures d'opposition أساليب المعارضة. Les figures d'insistance أساليب الإصرار. Les figures de substitution أساليب الاستبدال. Et les figures d'atténuation أساليب التخفيف. وفي كل قسم من هذه المجموعات الخمسة تلقاو أنواع متعددة من les figures de style. ونبداو مع المجموعه الاولى لي فيغور دانالوجي اساليب المقاربه واللي كنلقاو فيها لا كومباريزون لا ميتافور لا بيرسونيفيكاسيون اي لاليغوري. اذا نبداو مع لا كومباريزون. La comparaison est le rapprochement de deux termes, le comparé et le comparant avec un outil de comparaison. هي المقارنه بين شيئين باستعمال اداه مقارنه بحال comme, pareil, autant que, etc. مثلا نقولوا sa peau est blanche comme la neige. بشرتها بيضاء مثل الثلج. يعني شبهنا البياض ديال البشرة بالبياض ديال الثلج. هذه هي لا كومباريزون كنقارنوا ما بين جوج ديال الاشياء. On passe à la métaphore. La métaphore est comme la comparaison. Elle rapproche deux éléments mais sans le relie par un outil de comparaison. يعني مقارنة بين جوج ديال الأشياء بدون استعمال أداة المقارنة. هذيك كوم وداكشي كنحيدوهم ما كتبقاش الأداة ديال المقارنة. بحال في المثال اللي عطينا الأول دابا غادي نحيدوكم وغادي تعطينا سابو اي بلونش نيج بشرتها بيضاء ثلجية. يعني البشرة ديالها بيضاء ثلجية ما كنقولوش كوم لا نيج بيضاء ثلجية كما كتحيد هذيك الوسيله ديال الاداه ديال المقارنه كتحيد. اذا لحد هنا مفهوم. لا كومباريزون هي مقارنه باستعمال اداه مقارنه ولا ميتافور هي مقارنه بدون اداه مقارنه. La personnification est de présenter une idée ou une chose ou un animal sous des traits humains. يعني كنعطيو لشي حاجه معينه جماد كانت او حيوان او ما الى ذلك صفه ديال الانسان. مثلا كنقولوا لا vache qui rit alors que la vache ne rit pas. يعني البقره ما كتضحكش ولكن باش نجعلوا المنتج فريد واكثر اثاره وهاد العباره كتجذب المشتري عطاوه هاد الاسم لا vache qui rit. نمروا دابا l'allégorie. L'allégorie c'est de représenter une idée abstraite sous une image concrète. هذا تعني أننا تنمثل فكرة مجردة بصورة ملموسة. يعني مثلا تنقولوا une femme aux yeux bandés tenant une balance. امرأة معصوبة العينين تحمل ميزان. هاد العبارة هذه تترمز لنا للعدالة لا جوستيس. كاين مثال آخر عاوتاني لا ستاتيو دو لا ليبرتي داك تمثال الحرية تا هو تعتبر من لاليغوري دو لا ليبرتي تيمثل لينا الحرية. إذا قلنا لي فيغور دانالوجي هما لا كومباريزون مقارنة باستعمال أداة المقارنة. لا ميتافور مقارنة بدون استعمال أداة مقارنة. لا بيرسونيفيكاسيون هي أنسنة الشيء كنعطيوه صفة إنسان. لا ليغوري هي الرمزية تعني تنمثلو شي فكرة مجردة شي فكرة معينة كنمثلوها في صورة مرئية بحال التمثال مثلا. ونمروا دابا لي فيغور دوبوزيسيون أساليب المعارضة. غندرسوا في هذه المجموعه ثلاثه الانواع لي فيغور دو ستيل اللي هما لونتيتيز l'oxymore et l'antiphrase. L'antithèse lorsqu'on a deux termes de sens contraires à l'intérieur d'un même énoncé.
يعني منين تيكونوا عندنا جوج الكلمات متناقضين وسط نفس الجمله هنا كنهضروا على لونتيتيز. كمثال ici c'était le paradis d'ailleurs l'enfer، يعني عندنا جوج العبارات متناقضين لو بارادي اي لونفير، الجنه والنار في نفس الجمله. ونمروا دابا لوكزيمور. لوكزيمور اي جوكستابوزيسيون دو دو تيرم كونترير، يعني جوج الكلمات متناقضين وحده مور الاخرى متتابعين ما بيناتهم والو. مثال je la comparerai à un soleil noir، عندنا هنايا soleil حداها noir، جوج الكلمات متناقضين. soleil تتكون lumineuse و noir تعني sombre، وغالبا ما تلقاو لوكزيمور في لا بويزي. ونمروا دابا لونتيفراز. لونتيفراز سي دير لو كونترير دو سكو لون بونس، يعني تنقول العكس ديال داكشي اللي كنفكروا فيه، العكس ديال داكشي اللي خاصنا نقولو. مثلا avec tes mauvaises notes tu peux te permettre de regarder la télé، يعني مع هاد النقط المكفسين عندك يمكن ليك تمشي تتفرج في التلفازه. وهنا تنقصدوا بها العكس، يعني على هاد النقطه المكفسه عندك ما غاديش تمشي تتفرج في التلفازه. دابا نمروا لي فيغور دانسيستونس، عندنا فيهم l'anaphore, la répétition, l'hyperbole et la gradation. نبداو مع l'anaphore. L'anaphore c'est répéter un mot au début du vers ou de phrase، يعني تنكرروا نفس الكلمه في البدايه ديال شي بيت شعري، ابيات شعريه ديال شي قصيده ولا جمل مختلفه. في الاول ديال الجمله تكون مثال باري او تراجي باري بريزي، عندنا هنا تتكرر الكلمه ديال باري في الاول ديال هاد لي فير. ودابا نمروا لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون سي reprendre un mot ou un groupe de mots à l'intérieur d'une même phrase، يعني تنكرروا نفس الكلمه ولا العباره ولكن في نفس الجمله. مثلا il avait un gros nez, un gros front, de gros yeux، عندنا هنا التكرار ديال الكلمه gros 3 fois. وعندنا عاوتاني لا فيغور الاخرى l'hyperbole. L'hyperbole c'est une exagération d'une réalité donnée pour frapper l'imagination. اذا l'hyperbole هنايا تنقصدوا بها المبالغه، شي حاجه كنزيدوا فيها بزاف. مثلا j'ai 22 sur 20 dans la note du mathématique، جبت 22 على 20 في الفرد المات، وهذه مبالغه. ودابا غادي نمروا لا gradation. La gradation c'est classer des mots dans un ordre croissant ou décroissant، يعني تنكتبوا كلمات في ترتيب تصاعدي او تنازلي التعبير ديالهم. Par exemple je me meurs, je suis mort, je suis enterré، يعني انا احتضر، انا مت، انا دفنت. تيكون عندنا ترتيب ديكرواسون بيان كرواسون، يعني تنازلي ولا تصاعدي في التعبير. دابا غادي نمروا عاوتاني لي فيغور دو سوبستيتيسيون، اساليب الاستبدال. وعندنا فيهم لا ميتونيمي، لا سينيكدوك et la périphrase. La métonymie c'est remplacer un mot par un autre mot selon un lien logique par une relation analogique، c'est-à-dire تنعوضوا واحد الاسم باسم اخر تيوحي ليه. يعني مثلا je viens de lire un Zola، هنا زولا c'est un écrivain français، يعني ما تنقولش راني قريت زولا، قصدنا بها قريت الكتاب ديال زولا، ماشي زولا كشخص وانما الكتاب ديالو. je viens de lire un Zola. غنمروا عاوتاني لا سينيكدوك. La synecdoque est désigner la partie pour le tout et le tout pour la partie، ainsi que la matière pour l'objet, le particulier pour le général. هذا النوع من لي فيغور دو ستيل تعتمد على وصف شخص او شيء انطلاقا من كلمه تتعني جزء من هذا الشخص او الشيء، يعني كنذكروا الجزء كنقصدوا به الكل، او العكس تنذكروا الكل باش نقصدوا به الجزء. بحال في هذا المثال عندنا La France a gagné par 2-0 contre l'Italie، يعني فرنسا هزمت لإيطالي بجوج ا0. هنا ما كنقصدوش لو بيي وانما تنقصدوا ليكيب. L'équipe de la France a gagné l'équipe de l'Italie
par 2 à 0. ما كنهضروش على لا فرنسا وعلى ليطالي كبيي، وانما على لي زيكيب ديالهم. ونمشيو دابا لا بيريفراز. La périphrase, on emploie une expression au lieu d'un seul mot pour désigner un être ou un objet. يعني تنستعملوا واحد الجملة بدلا من كلمة باش نوصفوا واحد الشخص ولا شيء معين. مثلا l'île de la beauté، هذه جملة كنقصدوا بها لا كورس، جزيرة الجمال هي كرواتيا، هذا هو المقصود. يعني واحد الكلمه ولكن تنعبروا عليها في جمله، هذه هي اللي كنسميوها لا بيريفراز، جمله طويله كتعبر لينا على واحد الكلمه معينه. ونمروا دابا لي فيغور داتينياسيون، اساليب التخفيف واللي غنشوفوا فيهم لا ليتوت اي لوفيميزم. لا ليتوت on dit peu pour en exprimer davantage, souvent en utilisant une forme négative. يعني كنعبروا على الإيجابية بعبارات سلبية نوعا ما. Par exemple, ce n'est pas mal، يعني بغينا نقول هنايا très bien. مثال آخر je ne te hais point، c'est-à-dire je t'aime. يعني كناخذ واحد الجملة اللي هي نيجاتيف ولكن كيكون المعنى ديالها إيجابي، تيكون المعنى ديالها إيجابي، ولكن حنا كنقدموها بهذيك الطريقة ديال لا نيغاسيون. ونمروا الاخير فيغور دو ستيل اللي بقى لينا واللي هو لوفيميزم. يعني تنستعملوا لوفيميزم باش نخفوا الاثر ديال واحد الخبر مفجع، باش ما يتشكاش هذاك الشخص اللي غادي يتلقى الخبر. atténuer l'expression d'une idée, d'un sentiment pour ne pas déplaire ou choquer. مثلا شي واحد مات ليه الام ديالو، غادي نمشيو نقولوا ليه il nous a quitté، غادرتنا، يعني غادرتنا الام ديالك، عوضا ما نقولوا له الي مور، راها مات. هذا الخبر غادي يكون شي شويه مفجع بالنسبه ليه، تنخفوا الوطأه ديال ولا الحده ديال هذاك الخبر. يعني ما تنجيوش نعطيوها للانسان فاس، وانما تنحاولوا نقلبوا على دي اكسبرسيون اللي كيكونوا شي شويه اقل حده من هذاك اللي غادي نعطيوه. كنقولوا له il nous a quitté، كتكون خفيفه. وبهذا غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال هذا الكور ديالنا. اللي عنده شي مشكل في شي اون اوتر فيغور دو ستيل او بيان بغى يعرف عليها دي انفورماسيون، خليها لي في كومونتير. جيسبر كو تيتي كلير. ما تنساوش تشجعوني بابوني، واحد الكليك خفيفه على لايك، وبارطاجيو الفيديو لو ماكسيموم. اي ميرسي اي على بروشين. او ريفوار.